شكرا الناس تاع فلاش طوبة ولاد الحي ديالي بهذا الترحاب وبهذه الفرحة هذه، وبادي لكم نص الفرحه. هاد البلاصة راه فلاش طوبة قدام الخير وفضل ديالها كبير علينا، وبغيت من هنا نكمل من عندكم بالدعاء. ادري شنو هما المشاكل اللي تخبط فيها الحي، المشاكل اللي عندكم؟ فلاش الطوبه، المشاكل ديال الشباب. اول مشكل، سمحني، اول مشكل ماشي بقات غير في مشكل الشغل. مشكل الشغل كيجيب مرتبه ثانيه. اول حاجة كيفكروا فيها الشباب، كيريد القرايه، كيقول لك ما كاينش المستقبل، علاش انا غادي نقرا؟ هنا الشباب هنا ما كانش المرافق العمومية لتكوين الشباب وفين يتحركوا الشباب والترفيه، ما كانش شي اهتمام كبير بالشباب. ولو انني انا غير متطوع، راني سامح في الخدمة ديالي وفي ولادي وراني معاكم، انا غير متطوع، ولكن جايباني الغيرة على بلادي، بغينا نغيرو. كيولي كيمارس الرياضة ديالو وعنده فين يمشي للملاعب ديالو، فين يخرج، اكيد ما غاديش يمشي يدير شي حوايج اخرين. اليوم جينا باش نخدموا بلادنا، جينا باش نخدموا مدينتنا، وفيلاج الطوبه عانت التهميش بزاف، وغادي ان شاء الله كنقولها لكم غادي تكون من الاسبقيات ديال الاسبقيات هذا الحي هذا الى جاب الله التيسير. ولكن هذا الشيء هذا غادي يبقى لكم نتوما نهار الجمعة 4 سبتمبر. هذا هو العهد اللي لكم نتوما، صوتوا. العهد ديالكم نتوما هي نهار الجمعه، وانا العهد ديالي هي غادي نكون معكم.